سخروا من جسدي المليء وعقمي ورائحتي وقالوا لن تنجب. ففتح الله لي أبواب السماء بأجمل توأم. سخروا من جسدها واتهموها بالعقم وطردوها في ليلة ظلماء كالكة. ظنوا أنها النهاية، لكن المطرودة العاجزة عابت كل التوقعات وعادت بمعجزة زلزلت الإقليم كله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم في قناتكم كبسولة قصص وحكايات. في هذه الملحمة المليئة بالغموض والعبر سنعيش قصة مهرمة، كيف يتحول الظلم إلى عز، وكيف ينتقم القدر للمظلوم بمعجزة لا تخطر على بال. صرخت الحماة خازنة في وجهي أمام الجميع: جسدك ثقيل ورائحتك كريهة وأرحامك عقيمة كالأرض الميتة. ونظرت إلى زوجي قارون أنتظر منه كلمة تصد قسوتها، لكنه أطرق رأسه إلى الأرض بصمت قاتل. تعالت ضحكات نريمان وزوجها زهير وهما يتغامزان بتهكم على جسدي العاجز عن إنجاب وريث لعائلتهم. جمعت الداية صفيار أعشابها ووضعت يدها على كتفي، ثم همست: يا بنيتي، الطب عجز وأرحامك لن تعرف الحياة. خرجت أجر خيبتي في ظلام الليل، وأصوات همسات القوم تلاحقني وتسخر من جسدي وعقمي. انزويت في المحراب المهجور ورفعت كفي إلى السماء أطرق باب من لا يرد سائله ولا يكسر قلبه. وفي عتمة الليل اقترب الحكيم الشيخ ظفر ونظر إلي بعينين ملأهما الأمل قائلا: إن مع العسر يسرا يا ابنتي. قدم لي قارورة صغيرة من عشبة نادرة وقال: استعيني بالصبر والنعمة، فإن الله يحيي العظام وهي رميم. وعندما عدت للمنزل ألقت الحماة خازنة ثيابي عند الباب وقالت: لا مكان لعاقر في هذا البيت بعد اليوم. طردت في ليلة شديدة البرودة، لكني تمسكت بيقيني بالله ورحلت أبحث عن أمل جديد. سرت أياما طويلة بين الجبال الوعرة حتى وصلت إلى كوخ قديم مهجور على أطراف القرية المجاورة. بدأت بإعداد العشبة النادرة التي أعطاني إياها الحكيم، وأنا أواظب على شربها والصلاة والدعاء في كل ليلة. ومع مرور الأيام بدأت أشعر بتغيرات غريبة في جسدي ونبضات خفية تتسلل إلى أحشائي. أتت القابلة صفيار لزيارتي، وفور أن فحصتني اتسعت عيناها وصرخت مذهولة: إنها معجزة، أنت حامل. ولم تكتف بذلك، بل أضافت بصوت مرتجف: وليس طفلا واحدا، بل أرى في بطنك نبضين، توأم. خررت ساجدة على الأرض والدموع تنهمر من عيني، فقد فتح الله لي أبواب رحمته التي أغلقها بشر. وصلت أسرار الحمل إلى القرية، فقام زهير بتهديد زوجته نريمان كي تتقصى عن صحة هذا الخبر. جن جنون الحماة خازنة عندما سمعت النبأ، وأقسمت أن هذا سحر وكذب، وأني لا يمكن أن أنجب. أما قارون فاعتصر قلبه الندم والشوق، وبدأ يتساءل إن كان قد ظلم زوجته وظلم نفسه بجفائه. وفي تلك الأثناء أعلن الوالي بهادر عن مكافأة كبرى لمن يجد علاجا
نادرا لمرض زوجته المزمن. علمت بمعاناة زوجة الوالي، فقررت إرسال جرعة من العشبة المباركة مع الحكيم الشيخ ظفر لمساعدتها. قدم الشيخ ظفر الدواء للوالي بهادرة، مؤكدا أن هذه العشبة أعدتها امرأة صالحة كافأها الله بالمعجزات. ما هي إلا أيام حتى شفيت زوجة الوالي تماما، فأمر الوالي بإحضار المرأة التي كانت سبب في هذا الشفاء. راقب زهير وصول حراس الوالي إلى بيت مهرماه، فامتلأ قلبه بالحقد والغيرة، ورغب في سلب هذا الخير. ذهبت نريمان إلى الحماة خازنة، وحرضتها على الوشاية بمهرماه وتلفيق تهمة السحر لها أمام الوالي. ادعت خازنة أمام الوالي أن مهرماه تستخدم أعمالا خبيثة للسيطرة على عقول الناس وإنجاب التوأم. تدخل الشيخ ظفر بشجاعة، وكشف للوالي حقد العائلة وطمعهم، موضحا طهارة قلب مهرماه ونقاء سريرتها. غضب الوالي من زيف الادعاءات، وأمر بطرد خازنة وزهير من مجلسه وحظر دخولهما القصر مجددا. وجاءت لحظة المخاض المباركة، فحضرت القابلة صفيار لتعين مهرماه في ليلة انهمر فيها المطر بالخير. أشرقت الغرفة بنور الطفلين، وولد التوأم برق ونور في مشهد ملأ المكان فرحة وسكينة. احتضنت توأمي الجميلين بين ذراعي، واختلطت دموع الفرح على وجنتي بضحكات القابلة صفيار المنشرحة. وفي القصر أرسل الوالي بهادر مكافأة مالية ضخمة وهدايا فاخرة تعبيرا عن امتنانه لشفاء زوجته ورعاية التوأم. سمع قارون بأخبار التوأم والمكافأة المليونية، فسقطت ثمرة الندم الحنظلية في قلبه، وأدرك كبر خطئه. اشتعلت الخلافات داخل عائلة قارون، وتبادل الجميع الاتهامات حول تسرعهم في طرد مهرماه والتخلي عنها. جاء قارون يجر قدميه بنكسة ورجاء، يقف عند باب كوخي يطلب العفو والصفح والعودة لرؤية أطفاله. وقفت أمامه بثبات وقوة لم أعهدها في نفسي من قبل، وقلت له بوضوح: من يتركك في الضراء لا يستحقك في السراء. استدار قارون ومضى في طريقه مكسور الخاطر، يتحسر على جوهرة فرط فيها في لحظة ضعف وجهل. أنشأت بفضل الله والمكافأة دارا لتعليم النساء العاجزات وتقديم الدواء للفقراء والمحتاجين مجانا. أصبح الشيخ ظفر والداية صفيار كالأهل والسند لي، يحيطونني وتوأمي بالحب والدعوات الصالحة. عشت أخيرا حياة كريمة ملؤها العز والعطاء، بعد أن فتح الله لي أبواب السماء بأجمل توأم عوض عن صبري. لم يهدأ غل زهير، فبدأ يجمع رجال القرية الحاقدين في الساحة، يحرضهم على تخريب دار الأعشاب التي أنشأتها. وكانت نريمان تخطط في الخفاء لسرقة مخزون العشب النادر وبيعه للتجار بأسعار باهظة لحسابها الخاص. في منتصف الليل تسلل زهير تحت أستار الظلام لكسر قفل المخزن والاستيلاء على كل قارورة شفاء، لكن الشيخ ظفر كان يترقب تحركاتهما،
فباغته في اللحظة الحاسمة. برفقة حراس القصر الملكي ألقي القبض على زهير متلبسا بالجرم المشهود، بينما فرت نريمان ترتعد خائفة من مصيرها المحتوم. أمن الحماة خازنة، فقد ألم بها مرض مفاجئ أعدم حركتها، وتركها الجميع وحيدة لا تجد من يطعمها أو يواسيها. ورغم كل ما صنعته بي من ظلم، ضربت بعفو الله مثله، ودخلت عليها بدوائها وطعامها لأعتني بها بنفسي. انهمرت دموع خازنة على خديها الذوابين، وانكسرت كبرياؤها أمام نبل أخلاقي ورأفتي بضعفها. همست بصوت متهدج تطلب المغفرة، ورجتني أن أسمح لها بمسح رأس التوأم والمساس ببركتهما قبل فوات الأوان. انتصر الحق وزهق الباطل، وتحول كوخي القديم إلى منارة للخير وملاذ لكل مظلوم ومريض في البلاد. وقفت أمام الوالي بهادر في قاعة القضاء، بينما كان زهير يرسف في أغلاله منتظرا صدور الحكم في حقده وغدره. وجرت نريمان إلى المحاكمة تبكي وتتوسل العفو بعد أن انفض الجميع من حولها، وانكشفت خيانتها ومؤامرتها. ورغم كيدهم الشديد وقفت بثبات، وطلبت من الوالي العفو عنهما وتخفيف العقوبة مراعاة لكبر سن عائلتهما. أذهل عفوي الحاضرين، وبكى زهير خلف القضبان نادما على ما اقترفت يداه بحق امرأة لم تؤذي أحدا قط. عدت إلى حقول الخضراء برفقة الشيخ ظفر والداية صفيار نجمع طب الأعشاب لنبني صيدلية مجانية للقرية. كان التوأم برق ونوري ينموان بين أحضاني كربيع مبهج أزهر بعد سنوات القحط والجفاف. أما قارون فقد ترك بيت أهله واشتغل خادما في الأسواق يقتات من عرقه بعد أن سلب عز الهناء والاستقرار. كان يرقب دارنا المضيئة من بعيد ويعتصر قلبه ألما كلما سمع ضحكات طفليه اللذين حرم نفسه بركتهما. اتسعت تجارتي وعم خيري كل بقاع الإقليم، وقصدني القاصي والداني لما وجدوه في دربي من بركة وشفاء. أيقنت أن جبر القلوب بعد الكسر حق، وأن الله لا ينسى مظلوما صبر على سخرية البشر وقسوتهم. وفي فصل الخريف حلت بالقرية موجة من الوباء العصيب، وتفشى المرض بين الصغار والكبار بسرعة مخيفة. وكانت الحماة خازنة أول من ألم بها هذا الوباء الجديد، وسقطت طريحة الفراش تصارع الموت في وحدة قاتلة. اجتمعت مع الحكيم الشيخ ظفر ليل نهار في معمل الأعشاب لابتكار ترياق قوي يستطيع القضاء على هذا الوباء. أسرعت برفقة الداية صفيار إلى بيت خازنة، وسقيتها الجرعة الأولى بنفسي حبا في الخير وإصلاحا للنفوس. وبفضل الله تماثلت خازنة للشفاء خلال أيام قليلة، واستردت عافيتها بعد أن كانت على شفا جرف هاره. وزعنا الترياق المبارك على جميع أهالي القرية مجانا حتى زال الغم وانحسر الوباء تماما عن ديارنا. أصدر الوالي بهادر مرسوما أميري بمنحي لقب حكيمة الإقليم الأولى، وتخصيص قصر قديم ليصبح مشفى عاما.
وقفت نريمان حسيرة بين عامة الناس، تنظر إلى المجد الذي وصلت إليه بعد أن خسرت هي كل حيلها ومكائدها. خرج زهير من سجنه إنسانا جديدا، واختار العمل في بناء المشفى كطريقة للتكفير عن أخطائه الماضية. كان طفلاي برق ونور يكبران وسط بيئة ملؤها العلم والكرامة، أحاطهما بدعوات النصر والسلامة. افتتحت المشفى الكبير رسمياً، وجاء الأطباء والحكماء من كل الإقليم ليتعلموا أسرار طب الأعشاب وطرق العلاج. قضت خازنة بقية أيامها في خدمة الدار، تبحث عن رضا ربهما وتدعو لي بالبركة والتوفيق في كل صباح ومساء. رأيت قارون من بعيد يعمل بجد وصمت، ولم يجرؤ قط على الاقتراب أو إزعاج صفو حياتنا بعد كل ما حدث. أرسلت له كفايته من المال سرا ليعين نفسه، محبة في دفع السيئة بالتي هي أحسن دون أن أفتح باب الماضي. كرمني الوالي بهادر بمنحي درع الشرف الكبير للولاية، تقديرا لصبري وحكمتي وإنقاذ الإقليم من الهلاك. أصبحت الداية صفيار كبيرة القابلات في القصر والمشفى، تعلم الجيل الجديد رفقة المحبة والرحمة بالنساء. دون الحكيم الشيخ ظفر قصتي وعلاجاتي في كتاب عظيم، ليبقى أثري خبرا ترويه الأجيال عبر الأزمنة. أما برق ونور فكان رمزا للمعجزة التي ولدت من رحم الألم، ودليلا حيا على أن فرج الله أسرع مما نظنه. سخروا من جسدي المليء وعقمي ورائحتي، ففتح الله لي أبواب السماء بأجمل توأم، وجعلني سيدة هذا الإقليم. لا تيأسوا من روح الله، فإن بعد العسر يسرا، وإن بعد الظلام الملكك يشرق نور الحق والكرامة دائما. شكرا لكم يا جماعة على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. ما تنسوش بقى تدعموني بلايك، ويا ريت شير، ويا ريت تكتبوا لي تعليق، واستنوني ان شاء الله في القصة القادمة.